قادتو ما يسالي هو ويا شيخ الحق، قادتو باش تصوروا. أول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم. أول انتصار هذا، الانتصار هذا تنعندي الدراري تبارك الله اليوم اللي كانوا رجال، عندهم المقابلة ماشي سهلة، المقابلة ماشي سهلة بطبيعة الحال، لأن كل ماتش خسر فيه الثاني الثالث، ولكن الحمد لله كاينة خدمة غادي progression. الرئيس حتى هو كنشكرو بزاف، الأخت رقية، لأن صراحة وفرنا جميع الإمكانيات. هذه أول مقابلة في الدار ديالنا 3 points. شوف الله سبحانه وتعالى ثم المجهودات ديال الدراري اللي تنشكرهم بزاف بزاف على هذه المجهودات اللي قاموا بها. و trois points ان شاء الله باذن الله خاصنا الخدمة خدمة خدمة، وغادي نخدموا باش ديما ان شاء الله برحمة الله المشاعر تكون في ال top ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله. ما يكمل هو هذيك. السلام عليكم. اليوم تنشكر الفريق بزاف والرئيس والمدرب، نشكر اللعابه كاملين تقاتلوا اليوم معنا ولعبوا معنا رجال، وتنشكروا الرئيس والرئيسه اللي جاوا حاضرين معنا في هذا الماتش. وكان الماتش صعيب بزاف، تلعب مع فرقه عندها 7 النقاط وال terrain ما مولفينوش، اول مرة تلعبوا فيه. تنشكر الطاقم التقني، تنشكر كاع اللعابه كاملين اللي تقاتلوا معنا. وال capitaine ال capitaine مقابلة ما كانت سهلة، راه مقابلة كانت صعيبة، والدراري كانوا رجال، كانوا عند الحط نتاع المدرب ونتاع الرئيس. شكرا. انا وانا انت اللي كاين ما كاين واحد واقف جريش. يلاه الثاني يلاه الثاني. المباراة كانت صعيبة اليوم. راه شي ميزان راه شي ميزان. خويا المباراة كانت صعيبة.